سلام ومرحبا بكم. اليوم حبيباتي جيتكم بهاد le gratin البنين شباب بالباذنجان والبطاطا، درته ب une sauce جاني مشمخ وخفيف بزاف. هنايا نحتاجو غير نص صدر نتاع الدجاج، voilà. وليت قد تستغنى على الدجاج غير بلا هذا الصدر ويجي بنين، لا خاطر راه فيه la sauce béchamel ويجي بنين مع البطاطا والباذنجان. voilà، هنا نقصهم الى مربعات، قصيتها شرائح شوية عراض ومن بعد رديتها مربعات باش يجيني مليح في الماكلة ساهل. voilà، وهنايا مقلة درت فيها شوية زيت، راني ماشية ندبل هذاك، نطيب هذاك الصدر تاعي. من قبل درت قبل معلقه صغيرة تاع tomate conserve، voilà، باش نقليها تعطيني ذوق شباب. من بعد ضفت عليها هذوك الكرايت تاع الصدر، وهنايا راني رابيت زوج فصوص تاع الثوم، خليتهم بجي حتى في الاخير ونزيدهم. pour les épices درت الملح، الكوري اللي ما نستغناش عليه، الفلفل الاحمر، الزنجبيل والفلفل الاسود. voilà، ونطيبه نخليه يتقلى حتى ياخذ ليه الطياب كامل، voilà، وتحميره باش يجيني بنين. ونزيد له دروك زدت له هذوك الزوج فصوص الثوم اللي رحيتهم في الاخير، نخليهم غير شوية يطيبوا معاه باش ما ينحرقوليش تانيك، غير حاجة خفيفة. voilà، وهنايا الدنجان تاعي نحتاجها نقشرها بالكامل، ماشي نخلي فيها القشرة ولا نقشرها كامل باش نعاود نقصها الى مربعات كما اللي قصيت le poulet تاعي. voilà، نحي لها كامل القشرة ونقشرها ونقصها مربعات شوية شوية كبار، دوك تشوفوا معايا. voilà، باش نعاود نروح نقليها. وقبل ما نقليها دوك تشوفوا ندير لها مغرف نتاع فرينه هكذا باش تجيني une fine couche تاع la farine فوقها وباش ما تشربليش الزيت. انا خليتها في هذيك المصفات كي درت لها الفارينه. نتوما الا حبيتو ديروها في ليان مبلع ديروها في ليان مبلع. انا ماذا بيا تجيني غير une fine couche، وهذيك البقايا تاع الفارينه ماذا بيا يطيحوا لي باش تجيني مليحة كي نقليها وما تشربليش الزيت. هنا ها هو راني قليتها كما شفتوا ما شربتليش الزيت. وهنايا راني نحضر معاكم la sauce béchamel اللي راها سهلة وحضرتها معاكم في قناتي pas mal de fois. نحتاجو مغرف كبيرة تاع زبدة ومغرف كبيرة نتاع فرينه، ندوب الزبدة مع الفرينة. انا ماذا بيا هذيك الفرينة كلي تطيب لي شوية مع الزبدة باش تطلق لي ذوق الشباب. نخليها نحركهم مع بعض وندوبهم في ان واحد. voilà، ماشي ندوب الزبدة عاود نزيد الفرينة، ندوبهم مع بعض ونحرك. وهنايا باش نضيف باش ما تكتليش نضيف الحليب في الاول غير شوية، نحل غاية هذيك الفرينة في هذيك شوية تاع الحليب، من بعد عادة نضيف بقية الحليب. هنايا راه عندي à peu près نصف لتر. voilà، ندير الملح والفلفل الاسود، واللي يحب يزيد فيها morceau fromage ولا زوج حبات اختياري. انا ما درتها بلا فرماج، درتها sauce béchamel عادية. وتقعدوا تحركوا فيها حتى ترفد لكم الغليه، باش هادوك اللي لا بقاو لكم هادوك شوية تاع الحبيبات تاع الفارينه صغار تزيدوا بالتحراك تذوبوهم. هذه هي هكذا تقعدوا تحركوا حتى ما تبقى لكمش كامل هادوك الحبيبات. وهنايا راني عاود قليت البطاطا كيما البرانيه ولا الباذنجان ونخلط كلشي مع بعض. رفدت un récipient، حطيت هذيك الدنجان تاعي كي شفتو ما شربتليش كاع الزيت، ها هو داك الطبسي ما راش فيه كاع الزيت اللي درته يتقطر فيه، اللي درتها تقطر فيه. voilà، هي وهنايا pour le poulet انا صفيته من هذيك الزيت تاعه. كاين اللي تحب تخليها، انا فضلت اني نصفيه. ونزيدو هذيك la sauce béchamel ونخلطو كلشي مع بعض. هنا الا حسيتو la sauce béchamel جاتكم ثقيلة زيدو غير شوية حليب هكا، فنجان حليب مع هذا le mélange باش يجيكم منفخ مليح. انا خليتها، ولا زيدو شوية sauce la crème liquide. voilà، الا عندكم. هنايا نديروه في le moule تاعنا اللي كنت دهنته بالزبده. انا درت هكذا deux moules، دائما نحب ندير deux moules باش تجي منا ومنا، باش الافراد العائلة بزوج يوصلوا في الجهتين تاع الطابله. voilà، وهنايا رابيت ال fromage. الا كان عندكم شيدر نوعية مليحة ديروه، ولا كان عندكم هذيك النوعية اللي تيبس غير تجنبوه وخليو le plat هكذاك، même تنجمو même تاكلوه هكذاك. voilà. النوعية راها تختلف بزاف تاع الشيدر، خطرات تطيحوا فيه مليح وخطرات تطيحوا فيه عيان. ها هو هذا الكغاتان تاعنا. والبنات الا وصلتوا لهنا ما تنساونيش بال j'aime و commentaire شباب. سلام.